بسم الله الرحمن الرحيم. النهاردة ان شاء الله هشرح بعض الفانكشنز بتاعت الاريز اللي بتستخدم في المصفوفات. انا كنت شرحت قبل كده فانكشن طباعة للتست بس اللي هو البرنت ار. دلوقتي هنا في البيج دي هتلاقي اريز بالهبل للمصفوفات. الاريز كل دي اريز طبعا مقدرش اشرح كل دول، انا هشرح اهم الاريز. اول حاجه اهم الفانكشنز اسف. اول حاجه اللي هي الاري شيفت. الاري شيفت بتاخد اول قيمه في المصفوفه وتحذفها. يعني هنا عندنا مثال في array في orange banana، أول قيمة اللي هي orange banana apple raspberry. لما تدخل المصفوفة دي في الفانكشن array shift هيحذف أول قيمة، فلما تيجي تطبعها تلاقيها بالشكل ده، هيبدأ من البنانا مش هيبدأ من الأورنج. اوكي، هنشرح الفانكشن دي. نعمل بس كومنت تشرحها. لو عندنا array اوكي وحاطين فيه اسماء دول، الشكل ده. هنا لو جينا قلنا print or array هيطبع لنا بالشكل ده كده. هيطبع لنا كده كل قيم Egypt ليبيا USA كندا. طيب دلوقتي لو انا قلت array shift دخلنا في الفيربل بتاع الاري بالشكل ده، هنا هيسحب اول قيمة Egypt ويحذفها، يبقى هيطبع ليبيا USA كندا. شوف تمام، طبع ليبيا USA كندا، يبقى هنا سحب اول قيمة وحذفها. ده اول فانكشن للاريز اللي هي array shift. اوكي ده اول فانكشن. تاني فانكشن اللي هو الاري بوب، عكس الاري شيفت بالظبط. يعني كنا بنسحب اول قيمه ونحذفها، لا المره دي هناخد اخر قيمه في الاري ونحذفها. عشان تبقى واضحه، احنا عندنا هنا هنشيل السطر ده، يبقى عندنا هنا ايجيبت ليبيا يو اس اي كندا. اوكي لما نيجي نطبع هيطبع لنا كده كامل ايجيبت ليبيا يو اس اي كندا. طيب لو دخلنا في array بوب هيشيل اخر قيمة اللي هي كندا ويحذفها، يبقى يطبع لنا ايجيبت ليبيا يو اس اي. اوكي فهنقول له array بوب array بالشكل ده. هنشوف هيطبع لنا ايه. هيطبع لنا ايجيبت ليبيا يو اس اي، لان كندا اللي هي اخر قيمة الاري بوب حذفتها. هنا نشوف طبع لنا ايجيبت ليبيا يو اس اي بس، انما كندا راحت فين؟ كندا اتحذفت لان استخدمنا الاري بوب بياخد اخر قيمة في الاري ويحذفها. طيب يبقى الاري شيفت والاري بوب عكس بعض. الاري شيفت بتاخد اول قيمة وتحذفها، الاري بوب بتاخد اخر قيمة وتحذفها.